الاس 3 يا شباب بسمعه خبطه بعد اس 2. ده عندي هنا تمام اس 1 واس 2. اس 3 بسمعه هنا يا شباب خبطه بعد اس 2. فاسمع كده يا شباب، ده النورمال الصوت النورمال بتاعي كده. اس 3 يجي كده. طب اس 4، اس 4 يجي لي خبطه قبل اس 1. اس 4 يجي لي خبطه قبل اس 1، فاسمعه كده. ده النورمال اللي انا هقوله. ولكن اس 4 لما يجي اسمع كده. يبقى على حسب الخبطه جات لي بعد اس 2 ولا جات لي قبل اس 1. طب اس 3 واس 4 الجالوب اللي انا بتكلم عنه ده يا شباب تمام. اس 3 جالوب الاثنين دلاله على هارت فيلير. ممكن يكون في بيشنت نورمال اس 3 ده، بس غالبا لو جالي هانت في الكيس اللي معايا فغالبا ده دلاله على هارت فيلير. طب سيستوليك ولا دايستوليك يا دكتور؟